حتى يبين المناخ اللبناني وين رايح البلد عن جد، غير انه الواقع الداخلي والعلاقات الداخلية، في موضوع المنطقة ولا سيما سوريا. بس نعرف سوريا كيف رايحة بصير سهل علينا نفهم أيضا الاتجاهات بلبنان، مش بس على مستوى العلاقة بموضوع العدو الإسرائيلي. عم تحكي إذا تقسمت ممكن هيدا الشيء يرتد على لبنان، راحت على الفيدرالية، راحت على اللامركزية، على التقسيم. هذا هو المخطط؟ طبيعي، واضح. يعني لما بتجيب نظام انت تنظيم القاعدة بتزبط له، بتعمل له هيك يعني new brand وبتاخده على البيت الابيض يعني، ولا عملت له مشكلة لترامب يعني. اكيد انه انت عم بتنفر المكونات الباقية، لانه حتى لو احمد الشرع تغير، الكتلة اللي على الارض اللي هو بيمثلها كتلة جهادية مش من السهولة تتغير. واذا هلا فعلا بده يروح على مكافحة الإرهاب معهم مثل ما عم ينحكى، رح تنقسم الكتلة الصلبة تبعه يعني. صح، بصير في مشاكل. فاللي عمل هذا ال system يعني عم بيقول للدرزي وللعلوي وللمسيحي روحوا على شكل من أشكال الهويات الضيقة، ما بعرف إذا كانت تقسيم أو لا مركزية أو فيدرالية أو غيرها.